راه شي بيرة اللي قلتي هذه الاخرى. انت من امك، انت الهضرة بزاف. راه شي بيرة وهي الاخرى. انت ما تبقاش commander اصاحبي، قلتي لي ديال الاخرى صافي يلا. وما تبقاش تسول راسك، ما كاينش علاش. حنا اللي معروف علينا الكرم، ال cadeau والفابور. 25 درهم بيرة، قال لك فابور. شفار حتى شفار شفار شفار، داو الدري portable. واش شفار صاحبي؟ واش سكران انت؟ اش من سكران، شربنا جوج بيرات. راه الشفاره اللي داو للدري portable. اش هادشي تاعنا فابور؟ تا والو والو، قصة طويله. حنا دابا بغينا عاد الشفار. 43 سنة ديال المركز. المرجو بعد النجاح على مستوى شارع la corniche. لهم الشفاره. تم الشفاره. ايقاف شخص في حاله سكر علني. تا اش من حاله سكر؟ اثبتها السي. راه ما كاين لا سكر لا والو اصاحبي، راه كاين. السي تمشيو ما لل poste. تضربنيش، عاود تهز عليا. وتمشيو لل poste ونفهموا هادشي، حتى حنا راه عندنا تعناك فابور. مع التحدي. promotion double recharge من عندنا فابور. بقى تشوف فيا، اجي حيد عليا الخيمة من هنا، يلا تململ هكا كتزبل. تا هو حيدو من هناك. والو، ما درنا والو، ما درنا حتى حاجة خايبه. هذا راه سميتو الخدش بالحياء العام. معايير التحدي. promotion double recharge من عندنا فابور. السلام عليكم. اعتقش من السلام، طلق. عشيري بالرجولة، تعامل معنا بشي نبيشة. شنو هو؟ اشي نبيشة بالرجولة. سير يا عمو سير، اش غدير بشي نبيش؟ سير ضرب الشيشة وهو في داك الصدر، ما عندك ما دير بالكمايه. كاين فرماجه ولا نص. تعامل معنا اصاحبي، راه ديما كنجيو عندك. سير سير، تيكون عمر واجي. الله يستر عليك المصوفين، ها ما عندناش. سير تسكن العاق الرجوله، سير ضرب اللويزه وتسكى مع راسك، ما عندك ما دير بالكمايه. وفين ابو قوس غبور سيدي؟ الشاف بخير. واقف كنشم الهوا، ما عندي والو، انت قلبني والله القضية محاكه. قضية محكه، انا غادي نحيد عليك ال transport والمشاكل وكل شيء، يلا. خلينا من اللعب ديال الدراري، كاينه 18 19 20 عام، هضر معايا. هذيك هتعطلي؟ بحال ديما. علاش مالك؟ غادي للكارو. تنكون راجعه وغنجيبو لك معايا. تام خرج فيا، خرج فيا كلاخ. زيد اختي زيد، راه الشارع راه ديال باك. شحال عنده؟ 8 شهور. 117 درهم. شنو هو الغالي فيه؟ هذا هو الغالي، 70 درهم. عطيني غير هذا. طب قالت لك خذهم كاملين. صافي صافي. 47 درهم. واش انت وليتي طبيب؟ راه اللي غالي هو اللي فيه النفع. سدي داك الفم ولا غنصيفطك دوزي انتي نيت. درهم. Compteur ما خدامش، لحت لي واحد 20 درهم comme ça dans la gueule. ومني خرجت خليته مازال كاعيه. الفوتوكوبي على original باهته كتخرج بهت منها. فوتوكوبي على فوتوكوبي على فوتوكوبي على فوتوكوبي، كي بغيتي تخرج. شي بيره؟ لا خويا، paquet ديال les couches ديال عامين وجوج بوجيات ديال 205. زيد لنا واحد الروشار، une baguette. شكرا. دابا واحد كياخد من وقته، كيخلي على الشركات ديالو، المشاريع اللي عنده، وكيوقف لك انت قدام الطوموبيل وكيوسخ صبعو باش يرسم لك فيها. كتقول مع راسك غير علاش، ملي كتجي كتقول علاش علاش. قلتي لي جوج بيرات. حتى اخويا حط، شكرا، الله يرحم الوالدين. راه شي بيره. قلتي لي ديال الاخرى. انت امك انت الخضرة بزاف. راه شي بيره وهي الاخرى. انت ما تبقاش commander اصاحبي، قلتي لي ديال الاخرى صافي. قلتي لي ديال الاخرى ما تبقاش commander. فو على ابوك فو. نعم سيدي. اجي اش هاد الخدمة ديال الولي اللي مصيفط ليا هاد الصباح؟ راه ما يطلبش مني درتو. ملي ما كتفهمش وولي تصنت. اش من هادشي خاصو يتعاود كله. اجي عندي دابا البيرو. واخا انا جاي. شي على خويا الله يعفو عليك. بغيت نسولك واحد القضية، انت شنو هي شي شعله الله يعفو عليك؟ الله يعفو عليك من البلية. وصافي اخويا سير الله يعفو عليك. وانت والله يعفو علينا كاملين. اش كنت نهار يعفو عليك الله جي قولها لي لا تنسانيش. راه قلنا لك هكاك ام الادب. شوف انا نقول لك واحد القضية، ما كايناش شي حاجة كتجي غير هكاك، كل حاجة عندها اسباب وعواقب. وشنو هما خويا الاسباب والعواقب ديال الله يعفو؟ دابا انت ماك اخويا باغي تدخلني انا بليتك، انت باغي بحال غتقول لي انا مشارك انا وياك شيطان. سير دور قلب على شيطان كيدير واش كحل ولا احمر. اما انا تنعرف شيطاني مزيان بوص. ابليس ارى لنا خا شي بيره والله يعفو. عفو. نصبر انا نسمع فيكم كتهضروا فكرتوني في ولادي. الله يصلح. لا ولادي دابا كبروا، نتوما فكرتوني في ولادي ملي كان عندهم عامين. عرفوا الدراري الصغيرات ملي كيكون عنده عامين وكتطلق عليه لسانو تيبغي يعرف كلشي جملة. علاش البحر فيه الماج؟ علاش الشمس كتطلع منه وتتغرب؟ وعلاش القمر كيوقف بوحدو؟ انت خصك ضروري تجاوب، انت عارف كلشي وتتجاوبهم كيعاودوا عاوتاني معاك نفس السؤال من الاول. حتى وقيته كيطلع لك الدم تتعيا تتعيا كتولي تبغي تقول لهم غير سرت هكاك هكاك. الدراري ديال اليوم صعاب. معنقه تاني دوك الكتوبه، فين غادا بالسلامة؟ غادي عند نوال نراجع. ايوا بقاي مخشرني فيك فيهم، راه هما اللي غادي ينفعوك. اشياه اللي لياتك راه تزوجوا ولدو وانت باقا لاصقه ليا في شنايلي. للمزيد من الافلام المرجو متابعه قناة البوز.ma.